myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, Yo, yeah. no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't السلام عليكم جماعه، شحال تكونوا غا شحال تكونوا ملاح. كما تشوفوا شحال ما درناش فيديو كيما هكا، على خاطر راك تشوفوا بلي les vues ماهمش يطلعوا بزاف و les j'aime ماهمش يطلعوا بزاف، الا راني نشوف بلي غاشي ما راهش تبع les vidéos. اي نقلل نخلي الغاشي كيما يقول لك الاوفياء واللي يتبع الفيديو تاعي. انا نزعق معظم الوقت. راه عندي chaîne واحده اخرى اللي ماشي نقول لكم اسمها، راني نعاود فيها وراني ندير فيها الفيديوهات اخرين، وراه عندي صوالح ثاني واحد اخرين عليه ماشي نحط فيديو بزاف. فان شاء الله كيما يقول لك العوده، كيما حطيت فيديو الخطره اللي فاتت شورت باللي I'm back. وكيما راكم تشوفوا هاد الهضره راني نحطها في la fin تاع الفيديو en même temps باش الغاشي اللي خصهم يا tutoriel ما خصهمش هضره يدو tutoriel تاع البديه ويروحوا، واللي خاصهم ال opinion تاعي كيما قلتها دروك يقعدوا معانا. Okay، خلينا نبداو بالسؤال الاول. ايوب، شحال نقعد باش نفرو level؟ هو depends شحال انت في طوليتك، شحال توزن، وشحال تريني عليها، وشحال نتايا عندك في ال calisthenics كيما يقول لك ال basic. هي l'espace ماشي عندي في ال portable، يعني غادي كيما نقول لك نقلل الهضره تاعي باش اللي باغي يسمع ال opinion تاعي غادي نخليها كيما يقول لك as short as possible. ال front lever شحال على الاقل باش تجيبها؟ هي 6 شهور تاع العام. اذا انت beginner تقعد اكثر من هكا، اذا انت اللي تقعد اقل من هكا. هذه هي اسهل حاجه نقدر نقولها لكم. وتقول لي ايوب تعطيني حيه ال basic باش نخدم على front lever pull up. باغي تجيب front lever شابه، خدم ال pull up. كاين ناس يقول لك باللي خدم lombaire، هذه des faux، هذه faux. Front lever insister على 90% 80% الى ال dorsaux. Lombaire ما انسيستيش بزاف، على خاطر يدك راك تخدمها، راك تخدمها نتايا ماشي هنا. كان جات هنا واحد insister على lombaire، يدك راح تخدم هنا. يعني شنو راك تخدم؟ راك تخدم en même temps معظم الوقت راك تخدم dorsaux، تخدم لك شويه lombaire باينه هذه، بصح ما تانسيستيش على lombaire. راك باغي تجي front lever شابه، خدم على ال dorsaux. وش هي افضل حاجه تخدم على ال dorsaux؟ هي ال pull up. وغادي نتلاقى بزاف les commentaires على الهضره اللي هضرتها دروك، يقول لك صا ايوب انا عندي pull up شابه، وسيد ما عندهاش pull up شابه، بصح يسي يقول لك بلي عندي pull up شابه. انا ليا ما عنديش pull up شابه وعندي 40 pull up 45 pull up. يعني راك تشوف الحياه كي دايره. Pull up شابه هي 80 pull up، 60 pull up، 55 pull up clean، ما تعاونش بكاع بال core تاعك. هذه هي pull up شابه. تقول لي بصح ايوب هذه بزاف. واه، اذا بغيت تقول انت بلي عندي pull up شابه اللي يقلك تبرهنها، صح ما نهضرش على هذه. تقول لي بصح ايوب انا عندي pull up شابه وسيد عنده 80 pull up وما جايبش front lever، هذه ما كاش منها. فمعليش خلينا ندخلوا في هذه الهضره. يقول لي بصح ايوب انا عندي pull up شابه بصح lombaire ما عنديش مليح، شنو نخدم؟ اذا انت عندك pull up شابه وهذه عندك pull up شابه وما عندكش front lever، ما كاش منها. بصح معليش خلينا نزيدو ندخلوا في هذا ال sujet. خدم على ال dragon flag. ال dragon flag هو افضل exercice، منها تخدم على front lever تاعك، منها تعاود ال tapis تاعك، منها تعاود lombaire تاعك. يعني تخدم ثلاث صوالح بحاجه واحده. يعني شي تخدم دروك pull up، dragon flag. كي تكمل مع هاد ال basic شي تروح دروك تخدم صوالح كيما step by step تاع front lever، كيما tuck front lever، one leg front lever، straddle front lever. شوف نتايا ال niveau تاعك وراه واصل وبدا بال étape اللي تساعدك. انا ليا personnellement كيما يقول لك opinion تاعي، خدم على tuck front lever، tuck pull up، وعلى قدي تخدم على straddle en même temps. خدم ال pull up تاعك و dragon flag تاعك، هذا ما تسحقه، ما تسحقاش حاجه واحده اخرى. خدم على هادو ربع صوالح تجي front lever 100%. واش نقولوا دروك؟ Peace.